अस्सलामुअलैकुम गाइस। आज भैया ने मदरसे में क्या पढ़ा, मैं भैया से वो पूछती हूँ। भैया ने मदरसे में क्या पढ़ा? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमान बाबा माइक भैया मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون إنما اليقين. ثم كلا سوف تعلمون إنما اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين يقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين رهنها عين ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الله السلام عليك أيها السلام علينا أيها وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.